السلام عليكم خوتي خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم باذن الله جبت لكم وصفه رائعه. الحمد لله يا ربي اني لقيت عليها. عندي وليداتي في فصل الشتاء كما تعرفوا، فصل تاع الفيروسات وفصل تاع الزكام والامراض الصدريه. عندي وليدي شحال هو يعاني من الكحه، يعني يسعل. وهذيك السعله اللي تجي ناشفه، وخاصه تحكموا في الليل، يعني كيكون تحت الغطاء كيكون مغطي، تحكموا حتى وين يعني يولي حاشاكم راح يتقيا، يعني يحكموا القيا. ورات لي هذه الوصفه واحد العجوزه. ملي درتها له الحمد لله يا ربي، يعني في نهار واحد بانت النتيجه والحمد لله، وريح وليدي. وليت نشوف اي زعما مثلا هكا كاش ما تشتكي نعطيها هذه الوصفه، كي نتلاقى بها تقول لي الحمد لله رحمه ربي. اما اليوم راني جبت لكم ان شاء الله بربي اي وصفه نعرفها ما ندخلش على خياتي. الوصفه وش فيها؟ بسيطه جدا. فيها حبه بصل، كما تعرفوا البصل هو مضاد للفيروسات، ومعاه القرنفل كما راكم تشوفوا، بيبات قرنفل هكا ومغسول، مع كاس ماء، مع شوفوا هنا السكر ماشي لاحق النص، يعني قل من النص كما راكم تشوفوا. واش نديروا؟ الحاجه الاولى نحكموا القرنفل تاعنا، نرشكوه هكا في الحبه تاع البصل تاعنا هكا، طريقه عشوائيه هكا، طريقه عشوائيه هكا هكا، يعني ماشي عدد محدد. نحكموا الحبه تاع البصل تاعكم، نرشكوها بهذاك القرنفل. كما تعرفوا القرنفل وشنو هما الميزات تاعو، الفيروسات. وهذه الوصفه راح تطرد لكم حتى البلغم يكون في الصدر. طريقه يعني وصفه طبيعيه امنه، بلا ما نديروا دواوات، بلا ما نديروا يعني ادويه اللي تخافوها خطر اخرى في المستقبل راح تعود بالسلب على الاطفال تاعنا. هذه وصفه طبيعيه يعني ما فيهاش خوف هكا. هذه الطريقه نكملوا دوك نرجعوا. رانا رجعنا هنا خياتي. هذا هو الشكل النهائي تاع الحبه تاع البصل تاعنا كما راكم تشوفوا. الان نديروها في الكسرونه تاعنا. انا هنا ديرتها خاصه الوصفات هكا تاع يعني تاع الشفاء. نديرو السكر تاعنا هكا، نزيدو نديرو الكاس تاع الماء تاعنا، ونخلوها تغلي فوق النار حتى يثقل هذا الخليط تاعنا السيرو تاعنا، حتى يولي اللون تاعو يعني يولي كيما الشربات، يعني كيما الشربات تاع اللحم الحلو، يعني كيما المرقه تاع اللحم الحلو، تولي ما ثقيله ثقيله ما خفيفه. نحطوها فوق النار ونعاودو نرجعو. وهنا كما راكم تشوفوا خياتي، هنايا بعد ما كنت منقصت لها وراني خليتها طيب كما راكم تشوفوا، ومن بعد كان نزلت لها للنار، يعني كي هذيك الحبه تاع البصل والحبيبه تاع القرنفل راهم تلقوا السائل تاعهم. دوك نخليها تعقد ونعاودو نرجعو، يعني يعني هذا السائل يرجع القوام تاعو ثقيل. نرجعو. وهنا شوفوا هنايا حبيباتي، شوفوا هنا كيفاش راهو السائل راهو بدا يثقل. الان في هذه المرحله نطفي عليها ونخليها تبرد ونرجعو. رانا رجعنا هنا خياتي. شوفوا هذا الشكل تاع السائل كيفاه ولا، ها قدامكم. الان واش نجيبو هكا بلارة تاع الزجاج، هنا تاع العسل قالي، نجيبو هنا قمع، نجيبو صفايه ونصفو. هكا
نحولو كامل هذا التخش تاع القرنفل باه الصغير تاعنا كي يشربو ما يجيش في فمو يعني، ويقدر يشربو عادي كيما راكم تشوفوا هكا هكذا. هذا هو الوصفة المعجزة لطرد البلغم، ورايحة تنحي يعني الطفل تاعك راح يتخلص نهائيا من يعني من الكحة، من السعلة، وراح يبرى النتيجة راح تبان وراح تظهر ان شاء الله من اليوم الاول. كي يكون حيرقد معناتها خلاص يشرب الماء تاعو ولا الحليب تاعو، تعطي له مغرف صغيره يشربها ويرقد، والصباح كي ينوض تاني تعطي له ملعقه صغيره على معده فارغه. هذه هي خياتي، وربي يجيب لكم الشفاء كامل ويرزقكم الصحه. الان خليكم حبيباتي، لا عجبكم فيديو ما تنساوش خلوا لي جيم، خلوا لي تعليق. مع السلامه حبيباتي، نلتقي ان شاء الله في وصفات اخرى. مع السلامه.